السلام عليكم. تحدثنا في الحلقة السابقة عن الموضع الذي نزله إسماعيل عليه السلام، الموضع الذي عاش فيه وهو برية فاران، وذكرنا نصوص التوراة التي تبشر بأن نورا عظيما سوف يخرج من هذا المكان الذي سكن فيه إسماعيل، النور العظيم الذي سيأتي من نسل إسماعيل، النبي المنتظر الذي سيخرج من وسط إخوة بني إسرائيل. وسط إخوة بني إسرائيل أي نسل إسماعيل عليه السلام، وسوف يكون هذا النبي المنتظر مثل موسى عليه السلام. ذكرنا هذه الأمور بالتفصيل من نصوص التوراة التي ما زالت بين أيدي أهل الكتاب حتى الساعة. راجعوا الحلقة ورابط هذه الحلقة في وصف الفيديو. كان لإسماعيل عليه السلام أبناء كثر، ومن بين هؤلاء الأبناء شخص يدعى قيدار، وطبقا للتوراة فإن قيدار هو الابن الثاني لإسماعيل، وهذه أسماء بني إسماعيل بأسمائهم حسب مواليدهم: نبيوت بكر إسماعيل وقيدار. قيدار عاش في مكة وتربى فيها. قبيلة قيدار كانت تعد من أكثر القبائل العربية تنظيما، قبيلة عربية كبيرة من نسل إسماعيل عليه السلام. وكما يعرف النسابة فإن قيدار هو جد عدنان، وعدنان هو جد النبي صلى الله عليه وسلم. ولم يزل أبناء قيدار بمكة يتناسلون، هذا أمر معلوم. قيدار، ومن قيدار أتى عدنان، ومن نسل عدنان أتى أهل قريش أهل مكة. لكن هل تحدثت التوراة عن قيدار؟ نعم، التوراة تحدثت عن قيدار، بل وبشرت بشخص عظيم سوف يأتي من ديار قيدار. هذا الشخص سيحارب الوثنيين ويرفع التوحيد، ولن يموت هذا الشخص حتى تتم الشريعة وحتى يسمع تمجيد الله سبحانه، يسمع الآذان في جبال قيدار بمكة وجبال سالع بيثرب. سنبدأ سويا في قراءة ما قالته التوراة عن هذا النبي القادم، والنص ورد في سفر إشعياء، تحديدا الإصحاح 42. هذا سفر إشعياء النبي الإصحاح 42، وفيه سيخرج شخص عظيم من الديار التي سكنها قيدار. لكن يا ترى ما هي صفات هذا الشخص؟ ولماذا أنا وضعت التحدي في هذه الحلقة بهذا الرقم؟ تحدي ب10,000 دولار لمن يثبت أن المقصود في هذا النص ليس رسول الإسلام. انقلوا هذا التحدي للجميع، لكل ملحد ولكل صاد عن سبيل الله، لعل أحدا يستطيع أن يقبل هذا التحدي. سنبدأ في قراءة النص سويا، وانتبهوا. يقول النص في سفر إشعياء النبي: هو ذا عبدي الذي أعضده، أؤيده مختاري الذي سرت به نفسي. المصطفى المختار. من سيكون هذا الشخص؟ وضعت روحي عليه فيخرج الحق للأمم. يخرج الحق للأمم يعني لكل الناس. من هو المبعوث للناس كافة؟ كما نعلم جميعا كل الأنبياء بعثوا إلى أقوامهم خاصة، كل نبي بعث إلى قومه، والمسيح عليه السلام أرسل فقط إلى بني إسرائيل. ولذلك لما جاءته المرأة الكنعانية وهي ليست من بني إسرائيل، ماذا قال لها؟ قال لها المسيح، والنص في إنجيل متى الإصحاح 15، قال لها: لم أرسل إلا إلى خراف بيت إسرائيل الضالة. لم أرسل إلا إلى بني إسرائيل، من ضل من بني إسرائيل. فمن هو النبي المختار الذي بعث من أول لحظة للناس كافة؟ من غيره صلى الله عليه وسلم. وكان كل نبي يبعث إلى قومه خاصة، وبعثت إلى الناس كافة. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. فالنبي محمد صلى الله عليه وسلم هو الوحيد الذي بدأ بدعوته للناس جميعا، فالنص لا ينطبق إلا عليه. نكمل سويا نص إشعياء النبي. يقول النص: هو ذا عبدي الذي أعضده مختاري الذي سرت به نفسي، وضعت روحي عليه فيخرج الحق للأمم، لا يصيح ولا يرفع
ولا يسمع في الشارع صوته. لا يصيح ولا يسمع في الشارع صوته، هذا حال النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فكان كثير الصمت كما ورد في حديث جابر. كان صلى الله عليه وسلم هادئ السمت، لا يصيح لا يسمع في الشارع صوته. بينما المسيح عليه السلام نقل عنه في الإنجيل أنه لما حكم عليه بالصلب صرخ صراخا شديدا، إذ قدم بصراخ شديد وبكى وتقدم بدعاء وتضرعات لله القادر أن يخلصه من الموت، وسمع له من أجل تقواه. ومن المعلوم أن المسيح عليه السلام كثيرا ما يصرخ في الفريسيين، وذات يوم صنع صوتا وطرد الجميع من الهيكل وقال: لا تجعلوا بيت أبي بيت تجارة. هذا ورد في إنجيل يوحنا. نعود مرة أخرى إلى سفر إشعياء: لا يصيح ولا يسمع في الشارع صوته، قصبة مردودة لا يقصف، وفتيلة خامدة لا يطفئ. حتى القصبة المردودة لا يقصفها، والفتيلة الخامدة لا يطفئها. متبع للشريعة في كل صغيرة وكبيرة، لا يفعل شيئا ولو بسيطا من تلقاء نفسه، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وفتيلة خامدة لا يطفئ، لا يكل ولا ينكسر حتى يضع الحق في الأرض. حتى يضع الحق في الأرض أي حتى يتم الشريعة. لم يمت صلى الله عليه وسلم حتى أتم الشريعة، وحتى نزل قوله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. لا ينكسر، معصوم من القتل حتى يتم الشريعة. والله يعصمك من الناس. لا يكل ولا ينكسر حتى يضع الحق في الأرض وتنتظر الجزائر شريعته. أهل الجزر والبلدان البعيدة هكذا يقول الله الرب: خالق السماوات وناشرها، باسط الأرض ونتائجها، معطي الشعب عليها نسمة والساكنين فيها روحا. يعطي الناس على يد هذا النبي القادم روحا. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، أنا الرب قد دعوتك بالبر فأمسك بيدك وأحفظك، والله يعصمك من الناس. فأمسك بيدك وأحفظك وأجعلك عهدا للشعب ونورا للأمم. النبي القادم سوف يكون نورا للأمم. وأنزلنا إليكم نورا مبينا، نور للأمم، للناس كافة. هل هذا ينطبق على شخص غير محمد صلى الله عليه وسلم؟ وأجعلك عهدا للشعب ونورا للأمم، لتفتح عيون العمي، لتخرج من الحبس المأسورين، من بيت السجن الجالسين في الظلمة. يفتح الله به عيونا عميا وآذانا صما، ينجي الله به الناس من النار. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. بالمناسبة هناك نقطة طريفة في هذا الإصحاح الذي نقرأ فيه. أهل الكتاب في زمن النبي محمد صلى الله عليه وسلم انتبهوا إلى أن هذا الإصحاح يشير إليه. علموا أن هذا الإصحاح يشير إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وهذا الكلام ورد في البخاري عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه، والحديث في البخاري: والله إنه لموصوف في التوراة ببعض صفته في القرآن، ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق، ولا يدفع بالسيئة السيئة، ولكن يعفو ويغفر، ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة العوجاء بأن يقولوا لا إله إلا الله، ويفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. هذه الصفات وردت في هذا الإصحاح: لا يصيح ولا يسمع في الشارع صوته، ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق، ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة العوجاء، لتفتح عيون العمي، لتخرج من الحبس المأسورين، من بيت السجن الجالسين في الظلمة، ويفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا.
نكمل النص في إشعياء النبي: أنا الرب هذا اسمي ومجدي لا أعطيه لآخر ولا تسبيحي للمنحوتات. من هو النبي الذي أتى لعباد المنحوتات، عباد الأوثان؟ هل المسيح عليه السلام أتى لعباد الأوثان أم لليهود؟ الذي أتى لعباد المنحوتات هو النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أخرج الناس من عبادة المنحوتات، عبادة الأوثان، إلى عبادة الله الواحد. فاجتنبوا الرجس من الأوثان. هو ذا الأوليات قد أتت والحديثات أنا مخبر بها، قبل أن تنبت أعلمكم بها. معنى النص: ها أنا أخبركم بالذي سيحصل، بشارة بالنبي العظيم الذي سيأتي. غنوا للرب أغنية جديدة. غنوا للرب أغنية جديدة. أغنية جديدة، تجويدا جديدا، تجويد القرآن الكريم، الصوت الجديد الذي سيسمع لأول مرة على الأرض، تسبيحه من أقصى الأرض. هذا التسبيح الجديد سيظهر في كل مكان ينتشر فيه هذا الدين. أيها المنحدرون في البحر وملئه والجزائر وسكانها، لترفع البرية ومدنها صوتها. لترفع البرية ومدنها صوتها، صوت الآذان. صوت الآذان الذي سيرفع في كل مكان على يد هذا النبي القادم. سوف يرفع صوت الآذان في بلاد الأرض، لترفع البرية ومدنها صوتها. لكن هنا النص يعود ويذكر مكانين هامين جدا، مكانين سيرفع فيهما صوت الآذان لترفع البرية ومدنها صوتها: الديار التي سكنها قيدار. وهنا لنا أن نتوقف وقفة انبهار. الديار التي سكنها قيدار تحدثنا عنها في أول الحلقة. قيدار ابن إسماعيل والذي أتى من نسله قريش. لم ترفع في ديار قيدار إلا تسبيحات الإسلام. لم يرفع صوت دين توحيدي في ديار قيدار إلا صوت الآذان الذي ظهر بظهور النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فمكة لم يدخلها نبي منذ سكنها قيدار ولم يعلو فيها صوت التسابيح، صوت الآذان: الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، إلا بمبعث نبي الإسلام محمد صلى الله عليه وسلم. ورفع صوت التسابيح وصوت الآذان في ديار قيدار. فهل تنطبق هذه النبوءة على غيره صلى الله عليه وسلم؟ فكروا، وبأقل قدر من التعقل نصل سويا لليقين والتسليم. لترفع البرية ومدنها صوتها، الديار التي سكنها قيدار. ديار قيدار لم يبعث فيها نبي إلا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. وقال ربنا سبحانه: وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير. لم يأت نذير في ديار قيدار قبل محمد صلى الله عليه وسلم. لكن يا ترى ما هو المكان الثاني الذي سوف تعلو فيه أصوات التسابيح، يسمع فيه تجويد القرآن ويرفع فيه صوت الآذان؟ يا ترى ما هو هذا المكان الثاني؟ لترفع البرية ومدنها صوتها، الديار التي سكنها قيدار. المكان الأول قيدار. المكان الثاني لتترنم سكان سالع. تترنم سكان سالع. سالع، أين يقع سالع؟ جبل سالع، جبل معروف بالمدينة المنورة، معروف بها حتى اليوم. يبعد عن المسجد النبوي حوالي 500 متر. سوف ترى بنفسك المسجد النبوي الذي ينطلق منه الآذان. لو وقفت على جبل سالع سترى بعينك هذه النبوءة وقد تحققت. الله أكبر الله أكبر. الأذان الذي تسمعه عند جبل سالع هو تحقيق لبشارة بشر الله بها قبل حوالي 3000 عام. نبوءة أخبر بها الأنبياء قبل حوالي 3000 عام تحصل اليوم. وهذا الجبل، جبل سالع بالمناسبة، هو الجبل الذي حصلت عنده أحداث غزوة الخندق.
غزوة الأحزاب حين اجتمعت الجيوش لغزو المدينة المنورة، فأرسل الله ريحا عظيمة أهلكت جيوش الأحزاب. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها. ريح عظيمة أهلكت جيوش الأحزاب. ويوجد على سفح جبل سالع حتى الساعة المساجد السبعة التي بناها الصحابة أثناء حفر الخندق لتكون مواقع مراقبة أثناء الغزوة، وهذه المساجد السبعة موجودة حتى اليوم. ولنعد لتكملة نص إشعياء: لتترنم سكان سالع من رؤوس الجبال ليهتفوا ليعطوا الرب مجدا. من رؤوس الجبال ليهتفوا، الهتاف من رؤوس الجبال تشتهر به أمة محمد صلى الله عليه وسلم على جبل الصفا وعلى جبل المروة وعلى جبل عرفات وعلى جبل الرحمة. على رؤوس هذه الجبال يهتف المسلمون يمجدون الله سبحانه بالدعوات المأثورة ليعطوا الرب مجدا، ويخبروا بتسبيحه في الجزائر يبلغون رسالة ربهم إلى بلاد الأرض. أي دليل أكثر تفصيلا وتحديدا من هذا النص على أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم مذكور عندهم في التوراة؟ أيها الملاحدة حكموا عقولكم، يا كل من يصد عن سبيل الله ويدعو الناس للكفر به، والله لن تضر إلا نفسك. دين الإسلام أتى للعالمين لينقذهم الله به من النار، فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. تحدي حقيقي ب10,000 دولار لمن يقوم بتنزيل هذا النص في سفر إشعياء على أي شخص غير النبي محمد صلى الله عليه وسلم. في الحلقة القادمة إن شاء الله سنتناول وصية يعقوب لأبنائه قبل موته، وصيته وبشارته بظهور الإسلام الذي سوف تخضع له الشعوب، الوصية التي ما زالت في التوراة حتى الساعة. الحلقة ضمن هذه الدورة إن شاء الله، فتابعوها. واجب الحلقة اليوم أن نقرأ من كتاب براهين النبوة للدكتور سامي عامري. نقرأ الفصول 5 الأولى من الباب 3، يعني تقريبا إلى صفحة 400. رابط الكتاب في الرابط الثاني في وصف الفيديو. أشكركم على حسن الاستماع، جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت. فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت